أهلا بيكم في قناة وصفة من دهب. يا رب تكونوا بخير وفي أحسن حال. النهاردة إن شاء الله هنحضر مع بعض اللانشون الاقتصادي بطريقة سهلة جدا إن شاء الله تعجبكم، بدون لحمة ولا فراخ، بمكونات بسيطة موجودة عندنا في البيت، وهنعمل أحلى لانشون ممكن تدوقيه في حياتك، وهنوفر كتير وهنطلع كمية كبيرة كمان، وحاجة احنا عاملينها بإيدينا مضمونة وعارفين مكوناتها ايه. وإن شاء الله بعد ما تجربي الوصفة دي مش هتشتري اللانشون تاني، هتعمليه على طول في البيت. والعيش الكايزر ده برضو احنا اللي عاملينه هنا في القناة إن شاء الله، هسيب لكم اللينك بتاعه في صندوق الوصف عشان تجربوه. شايفين اللانشون عامل ازاي؟ والزيتون اللي فيه تحفة زي بتاع الشركات بالظبط. وصفة سهلة جدا مكوناتها متوفرة عندنا في البيت، ان شاء الله تقوموا تجربوه على طول بعد ما تتفرجوا على الفيديو. يلا بينا نشوف الجمال ده اتعمل ازاي. عندنا هنا 6 بيضات، معلقة كبيرة نشا، وده سر من أسرار نجاح اللانشون هنقوله بعد شوية، ونص كوباية من الزيت. البهارات بقى معلقة كبيرة من توابل اللحمة، معلقة كبيرة من البابريكا، مرقة لحمة وياريت تكون بودر، معلقة صغيرة مليانة من الثوم البودر والبصل البودر برضو معلقة صغيرة، نص معلقة جنزبيل، نص معلقة من الكمون، والملح والشطة على حسب الرغبة. وعندنا هنا 10 مثلثات من الجبنة اللي بتفضلوها ولون أحمر، وعندنا 6 معالق كبار من الدقيق، وزيتون، وفلفل اسود حب لو متوفر. تمام، بس مش محتاجين حاجة تانية اكتر من كده. وهنشتغل في الخلاط. في الخلاط بتاعنا بقى هنحط ال6 بيضات، تمام، وبعدين هننزل عليهم بالزيت. نحط المكونات السايلة الأول عشان لو حطينا المكونات الجافة هتلزق في السكينة بتاعة الخلاط ومش هتختلط كلها بسهولة. وبعدين هنحط النشا، وبعدين هنحط البهارات بتاعتنا كلها. تمام، الموضوع سهل خالص على فكرة، ما فيهوش اي يعني افتكاسات زي ما بيقولوا خالص، يعني حاجات زي ما انتوا شايفين كده كلها بسيطة، بنشغل الخلاط عليها وبتدينا نتيجة هايلة. هنشغل بقى الخلاط لحد ما الدقيق ده كله يختفي تماما، مش عايزين دقيق خالص يفضل موجود قبل ما نحط المكونات اللي بعد كده. وبعد ما الدقيق يختفي تماما وكله يندمج مع بعضه هنحط اللون. على فكرة الألوان دي من أفضل الألوان اللي ممكن تستخدموها في الأكل يعني. تمام، وهنحط حبة صغيرين، وبعدين نشغل الخلاط ونشوف اللون هل حابينه كده ولا حابينه يزيد أكتر. ونخلي بالنا عشان اللون قبل السوا بيبقى فاتح وبعد ما بيستوي بيغمق شوية. وبعدين هنضيف الجبنة. وعايزة اقول لكم ان معلقة النشا اللي احنا بنحطها دي هي اللي بتحول اللانشون وبتخلي طعمه زي بتاع الشركات بالظبط، وبتخليه جيلاتيني ومتماسك زي ما هنشوف دلوقتي. ودي بقى من تركات نجاح اللانشون. وبعدين هنبتدي بقى نشوف القوام بتاع الخليط بتاعنا اتماسك كده وبقى تقيل، يبقى كده تمام. وهنختبره اختبار كده في المعلقة. بصوا انا لما بحط المعلقة واجي ارفعها لفوق، الخليط ما بيسيبش المعلقة والمعلقة بتبقى نظيفة، لا بيتعلق فيها كده وبيفضل ثابت. وبعدين هنجيب حاجة ونمشيها على المعلقة كده زي ما انتوا شايفين. لو الخليط ما رجعش لبعضه كده، يعني الخطين دول ما مسكوش في بعض تاني، يبقى كده تمام. كده المكونات بتاعتنا مظبوطة، مش محتاجين حاجة تانية اكتر من كده. تمام، في علبة سمنة بقى تكون متوفرة عندنا أي حاجة اسطوانية كده. تمام، هنخلي بالنا بس من حروفها، نظبطها حلوة قوي عشان ما تعورناش لا قدر الله. وبعدين في كيس حراري، لو ما عندناش كيس حراري ممكن ندهنه بالزيت، بس أنا بصراحة كل مرة بعمله بالكيس الحراري. وهنبتدي نحط في الأول خالص الزيتون. تمام، ويا ريت يكون زيتون مثلا لو عندك متوفر الزيتون اللي هو الكامل المخلي، ونحطه بالطول بيدي شكل كمان جميل جدا. وهنحط فلفل اسود حب، وبعدين نحط حبة من خليط اللانشون اللي احنا عملناه. تمام، يعني هنفضل كل شوية نحط حبة من اللانشون ونحط عليه زيتون وفلفل اسود حب برضو مش كتير، يعني 3 4 كده. تمام، وبعدين نحط حبة من خليط اللانشون اللي احنا عاملينه لحد ما الكمية كلها تخلص. تمام، وعلى الوش كمان هنحط زيتون وهنحط فلفل اسود حب زي ما انتوا شايفين كده. تمام، وبعدين هنبتدي نقفل الكيس الحراري حلو قوي، هنربطه ربطة حلوة كده من فوق بحيث ان ما يتسربش اي بخار مية وهو بيستوي على النار للانشون، عشان تفضل مقاديره مظبوطة ويدينا القوام اللي احنا بنشوفه بتاع الشركات بالظبط. وبعدين هنبتدي نخبط كده علبة السمنة حلوة قوي. علبة السمنة دي اللي هي حوالي 700 جرام 750 جرام حاجة كده يعني.
تمام، وبعدين بورقة فويل هنبتدي برضه زيادة تأكيد نقفّل عليها حلو أوي برضه زي ما أنتم شايفين كده، تمام، وبعدين في حلة على النار فيها مَيّة هنحط علبة السمنة، ونحاول إن المَيّة ما تجيش قُرب نهاية علبة السمنة، لأ تبقى يعني من نُصّها كده لأكبر شوية، وبعدين في غطا كده له حواف زي ما أنتم شايفين، بحيث إن الحواف دي تخُش جوّه علبة السمنة، فبرضه زيادة تأكيد ما يخشش بخار خالص، ونقفل عليها حلو أوي بأي تُقل كده زي ما أنتم شايفين، ونسيبها من ساعة لساعة وربع، بس هي بالكتير أوي ساعة وهيكون اللانشون معاكِ استوى. ونخلّي بالنا وإحنا بنشيل عشان بتبقى الحاجات دي سخنة أوي، وهنختبره اختبار بسيط أوي إن إحنا هنجيب معلقة أو أي حاجة كده ونضغط عليها على اللانشون، لو لقيناه ناشف كده وجامد يبقى كده خلاص استوى مش محتاج يقعد على النار أكتر من كده، لقيناه لسه فيه سوايل من جوّه نسيبه شوية كمان، وبعدين لمّا يهدى خالص ما نمسكوش وهو سخن طبعًا وبعدين نبتدي نطلّع اللانشون بتاعنا من علبة السمنة ونسيبه لمّا يهدى خالص، عايزة تدخّليه التلاجة دخّليه، عايزة تسيبيه برّه ما فيش مشكلة، المهم إن هو يهدى خالص يبرد، عشان ما ينفعش نشيل الكيس الحراري وهو سخن، ما ينفعش يتقطّع وهو سخن، عشان يدّيكِ الشكل الأسطواني اللي بتشوفيه برّه، تمام؟ هنبتدي بقى دلوقتي نشيل الكيس الحراري من عليه، وتبتدي بقى ريحته الجميلة تطلع. عايزة أقول لكم أول ما شِلت الكيس الحراري، الريحة بتاعة اللانشون والله ما شاء الله بجد كانت ريحته جميلة، عامل زي اللانشون بتاع الشركات بالضبط، وحاجة جميلة هتفرحي بيها بجد بالنتيجة، لإن أنا عن نفسي لمّا باعمل حاجة زي كده والنتيجة بتاعتها بتبقى مرضية بالنسبة لي، وباحس إن هي أقرب حاجة للشركات وأحلى كمان، باتبسط أوي، فإن شاء الله تجربوه وتتبسطوا زي ما أنا باتبسط كده. تمام، شايفين شكله عامل إزاي؟ وهنا كمان والله التصوير ظالم اللانشون جدًا، يعني أنتم عارفين عشان أصوّر حاجة زي كده بتبقى الإضاءة كتيرة جدًا، فمخلية شكل الزيتون فاتح، لأ ده هو كمان لمّا أقرّب دلوقتي الكاميرا على شرايح اللانشون، هتشوفي لون الزيتون وجماله والفلفل الأسود الحبّة، بجد ما شاء الله حاجة تحفة، إن شاء الله هتنجح معاكِ من أول مرّة. بجد يا جماعة ما تكسلوش، والمكونات دي إن شاء الله أمّا تتوفر عندكم أو لو متوفرة عندكم تقوموا تعملوه دلوقتي حالًا، هينفع للمدرسة، ينفع للفطار، ينفع للعشا، بجد وصفة تحفة. شايفين الجمال؟ شايفين وأنا باقطّعها جيلاتينية إزاي وشبه بتاعة الشركات بالضبط؟ والزيتون اللي إحنا حطيناه كده بطريقة عشوائية هو والفلفل الأسود الحب، عاطي له شكل جميل جدًا زي بتاع برّه، وطبعًا لو في مكنة اللانشون بتقطّع طبعًا أرفع من كده، وبتدّيكِ الشكل مضبوط خالص، إنما طبعًا عشان أنا باقطّع بإيدي فواحدة تخينة وواحدة رفيّعة، بس يعني النتيجة جميلة. شايفين هنا لمّا قرّبت الكاميرا على اللانشون عامل إزاي، شايفين الزيتون ولونه عامل إزاي والفلفل الأسود؟ ما شاء الله والله تحفة. إن شاء الله تجرّبوه ويعجبكم وتقولوا لي رأيكم. ومن فضلكم ما تنسونيش في اللايك والاشتراك في القناة عشان يوصل لكم كل جديد وأسمع رأيكم لأن بجد رأيكم بيشجعني و... واشتراككم للقناة بيدعمها ويكبرها وبالتوفيق للجميع مع ألف سلامة.